اوف يا ربي، شنو هالوضعية هاي التعبانة؟ يا رب يا الله فرجك. شنو هالوضعية التعبانة؟ لا فلوس لا صخام، شاب ما عنده بجيبه ربع، والله العظيم جريمة كبرى. شنو يا ربي يا الله ترزقني فد مبلغ لو قليل، يا ربي يا الله. الله كريم الله كريم، ان شاء الله تفرج، يجي يوم وتفرج. الله كريم الله كريم. والله الوضعية تعبانة، لا حول ولا قوة إلا بالله. هسه اني لو عندي مثل هذا اليمي، هذا فايخ، هذا فلوسه طاقة، هذا مبين عليه من لبسه. والله وقعن يا جبت الله، بس كون ما حد شافهن. يا الله رزقه اجت الى الباب. هاي شنو؟ شوف هالسقط والله، شوف يغلس عليهن يعلسهن لولا العب علسن العب خمطهن غلفهن والله. الحمد لله الحمد لله، بس كون ما حد شافني، بس كون ما حد شافني. الحمد لله الحمد لله، الف الحمد لله، الحمد لله يا ربي. أمنت عليهن. منين الله جابك علي انت؟ هاي شنو؟ خلي اشوف تاليت هذا شنو يرجعهن. لا يتلفت يمين ويسار، بنيته شردة. اوف بعقلي شافني هذا والله. افلت يا خجيبه لا.